تعليمات القيادة عبر خنادق عميقة على شكل V. قم بقيادة السيارة بأدنى ترس ممكن. قم بالقيادة على جانبي الخندق بشكل موازن لميلان سطح الخندق. إذا تعرضت لمنحنى، قم بقيادة السيارة عبر الميلان الخارجي للخندق. تجنب الانتقال المفاجئ إلى السطح الأعلى من الخندق لتجنب انقلاب السيارة. إذا بدأت الإطارات بالانزلاق، أدر عجلة القيادة للجانب السفلي من السطح المائل. تعليمات القيادة صعوداً. ابدأ بفحص حالة الطريق وتحديد المسار. تأكد من القيادة للأعلى بشكل مستقيم حتى تتجنب انقلاب السيارة. ابدأ صعود المنحنى بسرعة كافية وبدون تغيير التروس. إذا بدأت الإطارات بالدوران في الفراغ، ارفع قدمك عن دواسة الوقود للسماح بعودة الإطارات للاحتكاك مع سطح الأرض. بالنسبة لسيارات ناقل الحركة اليدوي، تجنب إيقاف السيارة أثناء ضغط دواسة الكلتش للمنتصف. تعليمات القيادة هبوطاً. ابدأ بفحص حالة الطريق وتحديد المسار. اضبط ذراع تبديل السرعات على وضع 1 أو 2. تأكد من القيادة ببطء بشكل مستقيم تماماً. استخدم دواسة الفرامل بحرص لتفادي انحباس الإطارات. في حال انزلاق السيارة، وجه عجلة القيادة إلى جهة الانحدار. قم بتخفيف السرعة قبل الوصول إلى نهاية المنحدر. بالنسبة للسيارات ذات ناقل الحركة اليدوي، تجنب الضغط على دواسة الكلتش أثناء الهبوط.